دكتور في اوقات ناس بس هيك يضحكوا بكونوا صغار بس بيبينوا كبار، هذا الشيء متعلق شيء بسنانهم انه ضحكتهم اكبر قصدك منهم؟ عمرهم صغير بس ببينوا ايه كبار، ضحكتهم اكبر منهم ببينوا مثل ختيرين. على القد. في بارت منه اكيد بيكون متعلق باسنان. بنشوف كتير ناس مرات هن عم يحكوا مرات ما ببينوا اسنان، او يمكن يكونوا صغار، يكونوا هذا الشيء اكثر الاوقات متعلق بموضوع كز السنان. في ناس بتكز كتير اذا كانوا صغار بالعمر كايج، بكزوا كتير على اسنانهم، السنان بتهتري بتدوب، المينا بصير يدوب بيوصل مرات بعد المينا بعد الايماي الدانتين صفوا ينبروا، بصيروا مرات على سويت النيري ببطلوا مبينين السنان. وهيدا وقت ببطلوا بينوا اسنان بيعطي كتير كبر، يمكن يكون صغير. هيدا الموضوع الجرايندينج والبروكسيسم اللي بيصير اذا كان بيطول وما تعالج اكيد هيعطيه، يمكن بيكبروا كتير بالعمر. وخصوصي بقدر اقلب لك اياها من ميله ثانيه، انه نحن وقت نجمل، مرضى عنا اللي بيجي بيهتم بالتجميل، طريقه وضعيه السنان وقديش بنحط طول السنان، وبنشتغل على موضوع العضه كمان لان نبرز انه هالسنان انت وعم تحكي يبين ريفلكشن ورا شفاف السنان، يبينوا حتى انت مش عم تضحكي، انت وعم تبتسمي لازم اسنان تجي ورا الشفاف. وقت يكون الحاله، طبعا ما بنعمل اوفر، يعني نحن على طول مرضانا وقت نجملهم بننزلهم مينيموم 10 15 سنه من ورا وضعيه صفه اسناننا طولها لما تعطي هالكبر اللي بيصير، لانه اسنان مع الوقت بتدوب. اذا كيف اذا عنده بروبلم بعد جرايندينج او بريكسيس بدوبوا اكثر بزياده، حيعطي كتير كبر. وتحديدا على سؤالك، الجواب هو اكيد بالاحتراف بطب السنان التجميلي طول السنان كتير مهم، ووضعيتها وحتى وقفة السنان بتجمل كل هالريفلكشن وبيبينوا سنان دغري وقتها اول ما بتبتسمي او انت عم تضحك او انت عم تحكي بالاحرى سنان بده يبينوا. عرفتي كيف؟ بيعطي العمر اصغر وبتكون نجحت عملية التجميل بدون ما تكون اوفر.